السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل أي حاجة اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النهاردة إن شاء الله هنقول مع بعض تفسير رؤية السعال والبلغم في المنام أو الكحة، وإن يبقى في بلغم في زور الرائي أو الرائية وفي المنام للإمام ابن سيرين. وحابة أذكركم أن تفسير الأحلام ما هو إلا اجتهادات، والله تعالى أعلى وأعلم فضلا وليس أمرا. القناة محتاجة لدعمكم، فاللي لسه ما اشتركش في القناة ينزل يدوس على زر الاشتراك ويفعل كلمة الكل عشان يوصلوا كل جديد. وبالله عليكم ما تخرجوا من الفيديو قبل ما تحطوا اللايك وتنزلوا تصلوا على النبي في الكومنتات، وما تنسوش تدعوا لأخواتنا ربنا ينصرهم نصر عزيز مقتدر ويرينا فيه من ظلمات عجائب قدرته. ما تنسوش تدعوا لي بالعوض الجميل، ربنا يرزقنا ويرزقكم خير الدنيا والآخرة. قولوا آمين. رؤية السعال أو البلغم في المنام كما فسره الإمام ابن سيرين، ده قال إن هو من الحاجات اللي بتدل على وجود معاناة مادية لصاحب الرؤية أو صاحبة الرؤية في الفترة الحالية، واللي مأثرة على حياته وعلى أسرته ومخليه دايما في حالة من التوتر والقلق، والله تعالى أعلى وأعلم. كمان رؤية الشخص إن هو رؤية الشخص إن هو عنده سعال وبلغم واختناق، ده دليل على الحالة النفسية السيئة اللي بيمر بيها صاحب الرؤية والضيق الشديد اللي بيعاني منه في الفترة الحالية أو بتعاني منها في الفترة الحالية. وعليه إن هو يستعيذ بالله من الشيطان الرجيم ويلجأ لربنا سبحانه وتعالى ويقول أدعية الفرج عشان ربنا يرزقه، ويدعي ربنا ويصلي عشان ربنا يطلعه من اللي هو فيه. كمان رؤية السعال وإن الواحد عنده سعال شديد في المنام، فده بيدل على مدى تعب وألم الرائي في الفترة الحالية، والله تعالى أعلى وأعلم. ورؤية شخص يعاني من أو رؤية شخص عنده سعال وبلغم في المنام، ده بيدل على إنه صاحب الرؤية أو صاحبة الرؤية مش عارف يحقق رغباته وطموحاته وأهدافه في الفترة الحالية. وكمان عليه إنه هو يعيد حساباته تاني ويرجع يستعين بالله سبحانه وتعالى ويتوكل على الله ويجتهد، وإن الله خليه فاكر إن الله لا يضيع أجر من أحسن عملا. ونصيحة مني ليكوا، حط طلع حاجة لله بنية إن ربنا ييسر لك الأمور ويفك كربك، وإن شاء الله الدنيا هتتيسر وإن شاء الله هتتحل فضلا وليس أمرا. ما تنسوش تحطوا اللايك وتنزلوا تصلوا على النبي في الكومنتات.